ماكو، احترمي نفسك. اذا مو كبيرة انت، وحده طفله وصغيره وزحطوطه. انت زحطوطه. انت زحطوط. خلينا نشوف من يخليك تداومين بعد. حبيبي عيوني. صار حبيبي عيون. ايش تردين؟ فلوس. شو تسوين بالفلوس؟ بيتزا دومة. وشو تسوين بالبيتزا والدولمه؟ مو عندنا ثلاجه متروسه اكل؟ لا، مو تسوي بيت. وين تروح؟ ايه، طقي بيضة واكلي عادي، قولي الحمد لله. يعني انت شنو الا دولمه وبيتزا؟ شنو فايخه انت؟ لا. عايشه بالمولات؟ هاي الموجود، قولي الحمد لله والشكر، خوش؟ ايه. لا تعلمين التكبر. اذا كبير. اي صار.